3000 عيسى حياته توفيق ماشي عيسى حياته من بكري هو حاكم البالو. المهم راهو ما عليناش اسيدي، راهو تناولنا القضية تاعو ذاك النهار، وكاين ناس قال لك اودي راهو الحاج، هاو الحاج اللي هاو من بعد، والحاج حج الروح الركن الخامس، واش دخل راهو الحج في البالو؟ خي البالو لعب والحج حج، علاه تقولوا الحاج راهو؟ هاو اللي عاد يحج، اللي جميع اللي يروح المكان نقولوا له حاج، اما اللي يصلي ثاني نقولوا له المصلي، واللي زكي يا المزكي، يا اللي زكيت، واللي الصايم، صافي اللي دار عباده نعيطوا له. خلونا يا جماعة، هذه اركان تاع عباده بين العبد وبين ربه سبحانه عز وجل، ما تخلطوش. احنا دوكا نهضروا مع راوراوة، محمد راوراوة الملك تاع البلوطه في الجزائر. يا محمد راوراوة، كي الفشل ماهوش عيب، انسان يفشل بالفشل اللي يبني النجاح، وكي ينتقدوك خاوتك ولاد بلادك ماهوش عيب، صحفيين ولا لاعبين قدامى ولا techniciens ولا normal. نسمعوا راوراوة واش راه يقول. اطلق. ما واحد يكتب في صحافة في صحيفة ولا يتكلم في اذاعة ولا يتكلم في التلفزيون، هذا ما ياثرش نهائيا ولا على الاتحاد ولا على المسيرين ولا على اللاعبين. فهمت؟ يعني الناس عندها حق في مختلف البلاطوات اليوم، puisque هذه c'est à la mode، يبدو رايهم، هذا معقول جدا، ما في حتى مشكلة. التجاوز مش ممكن، والمفروض الناس تراقب التجاوزات، لكن ابداء الراي بطريقة ديمقراطية ما في حتى مشكلة. وبالنسبة حتى الصحفيين اللي يكتبوا في الجرائد ما في حتى مشكلة انه يبدي رايه، ولكن في الحدود الملائمة. انا شفت بعض الناس خاصة خلي يكمل، خلي يكمل خلاص. بعض الناس كملها صح. ها يا راك تقول يتكلم في حدود، يا اخي ما قلنا لك والو. انت راك مسؤول الاول على البلوطه، لعبه البلوطه في الجزائر، كي دير رايك ورايك يخرج فاشل وعوج ننتقدوك normal. اسي ها انت يا بيناتنا، انت يا كي ينتقدك رابح ماجر، ورابح ماجر يشهد له العالم كاع، رابح ماجر يشهد له كاع العالم، وينتقدك بن الشيخ، بن الشيخ ثاني يشهد له العالم. واش فيها يا اخي؟ ماشي عيب. يا ونقول لك حاجة سي راوراوة، من المفروض الفريق الوطني ما يسيروش واحد، لازم له جماعة ويتشاوروا ويتراياو والنقاش والدنيا normal. بصح باش واحد ينفرد برايو، ها انت بالك راه قال له هو مديه الواد يقول له يا ربي امطرني، انت يا راك رايح للواد وتقول انا قايل انا هو اللي نضوي البلاد. يهضر ما ماجر ماهوش مليح، يهضر بن الشيخ ماهوش مليح، يهضر حفيظ ماهوش مليح، يهضر النووي ماهوش مليح، يهضر الشمعة ماهوش مليح. يا بن عمي ما نهضروش، هاو نخلوك دير رايك، ملاير تاكلوا في الملاير وتبهدلوا فينا وما نهضروش. هاو جاك الرد، عطاك لي الرد تاع ماجر. احنا محللين محترمين ومحترفين. احنا لما موجودين في الاستوديو لما نتكلم على مباراة تاع المنتخب الوطني الجزائري مثلا، احنا نديروا une critique كما يقول لك constructive، une critique constructive، ماشي احنا نشوفوا حوايج ماشي ملاح ونقول لك لعبنا مباراة كبيرة. علاش؟ ça veut dire احنا ما راناش محللين، احنا رانا هنايا بالعاطفه فقط باش نعجبوا certaines personnes اللي يحبوا يسمعوا الكلام تاعنا هذا، ولكن احنا لا، احنا نعطوا راينا باحترام للاعبين وللمدربين. هل شفت رابح ماجر يوم من الايام il a critiqué un entraîneur؟ ما نكريتيكيش، انا قلت لك انا ما نكريتيكش، ولكن نتكلم مثلا بالمنطق. هو واش حصل في المنتخب الوطني، هو واش راح يحصل، هو هكذا هكذا. ممكن الناس يكونوا متفقين معايا او ما يكونوش متفقين، ولكن انا نعطي رايي كمحلل. ولكن بعض من ماشي يعني الناس هما اللي خلقوا هذه المشاكل وحبوا يديروا لنا في الصورة ماشي مليحة وغيورين على هذا الجيل هذايا. انا نقول لك بكل صراحة محمد، انا نتكلم على نفسي ونتكلم على الجيل تاعنا وحتى ايضا الجيل تاع التسعينات ايضا، ولا يمكن علاش نغيروا؟ علاش نغيروا؟ انا شخصيا هاد الناس راهم يتكلموا اللي راهم يخلقوا هاد le conflit de générations جنب لا جنب عندهم، لانه هما ما يعترفوش ب la génération تاعنا وما يعترفوش حتى بالنجمه اللي درناها في القميص الفريق الوطني. احنا ما نتعرفوش بكم، كاس افريقيا هذه ما نعرفوهاش، نعرفوا الجيل الحالي. ولكن انا نقول لهاد اللاعبين احترامنا كبير لهاد الناس اللاعبين، وحنا في اي وقت نشجعوهم حتى لو يحبوا نصائح، احنا رانا موجودين هنايا. ولكن راحوا بعيد، راحوا بعيد، ولينا حنايا اعداء هاد اللاعبين. انا شخصيا اعوذ بالله ما قلت انا محمد، وعلاش انا شخصيا رابح ماجر نكون غيران من هاد اللاعبين؟ هاو ال CV تاعي هنا محمد، هاو ال CV تاعي، هاو ليك هذا ال CV كاع واش حققت في حياتي الكروية. ما فيش اي عربي ولا افريقي ولا اي واحد. عنده ال palmarès تاعي وبكل تواضع محمد، لان هاد الناس هذوما اللي يحبوا يخرجوني من هذا الاخر باش نتكلم، ولكن نتكلم اليوم. ارفض نكون متواضع اليوم، نرفض نكون متواضع ونقول الحقائق. رابح ماجر il est champion des quatre continents، محمد، asiatique، européen، mondial et africain. كيفاش نكون انايا غيران على اي واحد؟ لو عندي منافس ممكن، ما عنديش حتى منافس لحد الان. les titres اللي ديتهم حتى واحد ما داهم لحد الان. لهذا انا اخو الكبير تاع هاد الناس هذوما، كما شفت مع محرز، كما شفت مع ابراهيمي. ولكن نزيد نقول لك مرة اخرى محمد، هاد الناس يحبوا يديروا النميمة مع اللاعبين القدماء. نقول لهم ما تنجحوش، لان راكم تغطوا l'échec تاعكم بهاد الامور هذه باش détourner l'attention de l'opinion على هذا المشكل هذا. ولكن رانا نمشيو والمستوى راه يحبط، خاطرش المستوى un journaliste، انا كنت المهنة هذه نحترم ال journaliste كيما نحترم الطبيب الحكيم. انا الطبيب كي نروح قدامه سمعا وطاعا، و journaliste خاطر c'est une fonction noble. ينقل كي تشوف الحقيقة. l'affaire وترجع تشوف الناس كيفاش تدخل باش تجيب الحقيقه. حنا الحقيقة هو يخبيها journaliste. حاشا كان des journalistes في مستوى، ما عارفين كل واحد وين بلاصتو. انا نقول لهم كونوا رجال، قودوا نفوسكم بيديكم وباعمالكم. un grand sociologue anglais واش يقول؟ يقول بني ادم اللي ما ينجمش يفكر ويقول واش حب هو، ما كاش عنده معيشة في الارض. خلاص، سمعنا الروراوه وسمعنا الرد تاع ماجر وسمعنا الرد تاع بن شيخ. واش نفهموا يا جماعه؟ رانا كلنا ابناء الجزائر، كل واحد عنده نظره كيف يغير على الجزائر وكيف يحب الوطن وكيف يخدم الوطن. ماشي اللي يلحق يحكم مسؤولية يقول لك انا ملكي تاعي، الوالي يقول لك الولاية تاعي، والمدير يقول لك هذه الادارة تاعي، والوزير يقول لك الوزارة تاعي، والبوليسي يقول لك انا هذا ال barrage تاعي، والاخر يعني رانا خاوه ورانا كي نحل، كل واحد عنده مهمه، نكملوا بعضانا، نعسوا على بعضانا. البلاد بلادنا وما عندناش بلاد واحدة اخرى. في اي مجال، في التربية كي نهضروا ماشي عيب، في البال وفي البلوطه، في اي حاجه، في الصحه، في اي حاجه. رانا في بلادنا اسيدي، رانا في بلادنا وما ناش ايادي اجنبية ولا ايادي خارجية تتوزي فينا. خلاكم تتبعوا فينا وتعرفونا. احنا رانا في الجزائر ورانا نهضروا وننتقدوا، ويكثر خير ربي ويكثر خير جدودنا اللي ماتوا على جال هذه البلاد وجابوا لنا الحريه. نتمتعوا بالحرية في بلادنا. هذا ما كان. قال لي حسين واش تطلع واش تهبط؟ روراوة هابط، رابح ماجر طالع، بن الشيخ طالع، والنوي هابط. هات لك.